تمكن فتى عراقي يعيش في السويد منذ 6 أعوام من فك يحجي في الرياضيات شغلت الخبراء لأكثر من 300 عام. محمد التميمي البالغ من العمر 16 عاما وجد في غضون 4 أشهر فقط صيغة لتفسير وتبسيط الأحجية المسماة أرقام برنولي، وهي سلسلة من الحسابات سميت تيمنا بعالم الرياضيات السويسري جاكوب برنولي الذي عاش في القرن ال17. أنا بديت أشتغل بالمعادلة يعني بعد الحرب قبل 4 أشهر. بديت أشتغل بالمعادلة فيعني حاولت بوحدي استلفت شوية، يعني شوية استلفت كتب من جامعة دالنا للأسس، يعني أتعلم الأسس مال أعداد برنولي. فبديت وبعد يعني بعد البداية 4 أشهر اكتشفت إنه هذا الحل نتوصلت إلى حل جديد. معلمو التميمي لم يقتنعوا في البداية بعمله، مما دعاه إلى الاتصال بأساتذة في جامعة أوبسالا وهي إحدى أعرق الجامعات السويدية ليطلب منهم التدقيق في عمله. الأساتذة وجدوا أن حله صحيح وعرضوا عليه الانضمام إلى جامعة أوبسالا، لكن التميمي أشار إلى أنه يريد التركيز حاليا على دراسته المدرسية وينوي تلقي دروس مكثفة في الرياضيات والفيزياء خلال الصيف، لافتاً إلى رغبته في أن يكون باحثاً في الفيزياء أو الرياضيات. محمد التميمي بحل لمعادلة دانيال برنولي اللي هي معادلة differential equation تجد العلاقة بين السرعة والضغط وكثافة المائع على مختلف ارتفاعاته في الأنابيب، وهذه الطريقة المبسطة والسهلة اللي استخدمها محمد في حل هذه المعادلة إنما تدل على أنه محمد مشروع إلى عالم فيزيائي في المستقبل. إن شاء الله أنا أحاول هسه أطور نفسي بمجال الفيزياء، لأن أنا هم جاء أتعلم إنجليزي وجاء أطور نفسي بالفيزياء عشان إن شاء الله أوجد شيء جديد بالفيزياء إن شاء الله. شنو طموحك؟ أكون عالم باحث رياضيات وفيزياء. محمد التميمي الشاب العراقي ذي 16 ربيعا من عمره حقق أكبر معجزة في الرياضيات، حيث حيرت العلماء ل300 عام. فاجأ العالم بأسره بتحطيمه لغز الرياضيات الذي عجز العلماء من فك رموز معادلته، وهي لغز ما يسمى برنولي. أقر العلماء صاغرين بعبقرية الشاب العراقي، حيث أنه سجل كمعجزة علمية جديدة، ويمثل نجاح التميمي تأكيدا واضحا على أن الشباب العراقي يمكنهم تحقيق الكثير في المجالات العلمية والثقافية إذا ما توفرت لهم الفرص المناسبة في التعليم والرعاية الاجتماعية والثقافية في داخل مجتمعاتهم. ربما كان عمر الأحجية البالغ أكثر من 300 عام عنصر ساعد في إلقاء الضوء على التميمي، غير أن هناك المئات من أمثال فتى العراق في السويد ممن يمتلكون مواهب تعد خارقة مقارنة بأقرانهم، غير أن الأوضاع الانتقالية في العراق سلبت الأضواء عنهم. علي طالب، قناة الحرة، ستوكهولم.